السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم ام ملك من قناة يومياتي في بيتي. زي ما انتم ما شايفين كده، انا الحمد لله خلصت المطبخ وقلت بقى اصوره لكم زي ما وعدتكم. زي ما انتم ما شايفين كده، دي التلاجة انا حبيت اعمل لها كده ديكور رمضاني. فالحتتين دول فايضين مني من قماش الفانوس اللي انا عملته، برضه هنزله لكم فيديو ان شاء الله، بس معلش لو الفيديوهات بتتأخر شوية في النزول بتاعها. اهو كده دي بيكون شكلها، برضو ان شاء الله هنزلها لكم في فيديو تاني لوحدها واوريها لكم انا عاملاها ازاي من جوه، عاملاها بشكل حلو جدا. وده كده السبت اللي انا بحط فيه البطاطس والبصل بتاعي. وده هنا طقم توزيع، وده بيكون شكل المطبخ بتاعي اهو زي ما انتم ما شايفينه. وده كده البوتاجاز اللي نضفناه سوا. وهنا كده انا حاطه مشايه كده، ودي بتكون الغساله. وهنا دي رخامة الحوض بتاعي زي ما انتم شايفين. والمطبقية عادية جدا، دي اللي انا بستخدمها، لكن اللي هناك دي انا ما بستخدمهاش كتير قوي. بصفي المواعين في الحتة اللي هناك، في الحتة اللي هناك دي. وبالنسبة للبتاع الخشب دون، انا بحط فيه المنظفات بتاعتي اللي انا بستخدمها كلها، حطها هنا جوه. بس كده هو ده المطبخ بتاعي بعد التنظيف. اتمنى يا رب انه يكون يعجبكم. واللي اول مره يشوف القناه يا ريت ينزل يعمل لايك وسبسكرايب للقناه عشان يوصل منه كل جديد. ولو حابين تعرفوا اي حاجه يا ريت تكتبوا لي في التعليقات. اشوفكم في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.